عسلامة ستي هالة. من فضلك، أنا حبيت نراجع مع والدي، فحبيت نستشيرك على أحسن طريقة نجم نعتمدها معاه، خاصة أنه الامتحانات قربت برشا وأنا حرت كيفاش باش نبدأ. عسلامة استهالة. بربي تنجمشي تعطيني طريقة تسهل على ولدي المراجعة؟ هذه عينة من أسئلتكم المتكررة. تسألوننا كثيرا عن الطريقة الأنسب للمراجعة، ولأن المراجعة هي محاولة فهم لما فاتنا من دروس أو تذكير وترسيخ لما درست، فعلي أن أعود لكل ما درست وتلخيصه في جذاذة. فكيف يمكنني أن أصنع مع ابني جذاذة؟ أولاً، فكك الدرس إلى عناوين كبرى في شكل خارطة ذهنية أو عنوان رئيسي وعناوين فرعية، ثم ضع الأفكار المهمة المتعلقة بكل عنوان تحته وحاول تبسيط الفكرة على قدر الإمكان. ثالثاً، قدم مثالاً يشرح الفكرة. ورابعاً، راجع الجذاذة التي تحصلت عليها واحرص على أن تكون الأفكار موجزة دون الإخلال بالمفيد منها. خامساً، تأكد أن ابنك فهم كل المعلومات. وأخيراً، مده بتمارين تتعلق بالدرس واسمح له باستعمال الجذاذة أثناء إنجاز التمارين. الجذاذة عملية لابني لأنه يضع فيها المعلومات المهمة بطريقة منظمة تمكنه من العودة إليها كل ما احتاجها، فهي مرتبة بطريقة تناسبه هو ويفهمها، ومن خلالها يتدرب على التنظيم ويعتاد الطريقة الأنسب لتقبل المعلومات وترتيبها في ذهنه. والآن واجب منزلي، نحن في انتظار جذاذاتكم. أرسلوها في التعليقات أو على كلاسيرا وسنختار أفضلها إن شاء الله، وسيكون موضوع الفيديو القادم لنعلق عليها ونكرم صاحبها. دمتم بخير.